الحوت الأزرق هو أكبر كائن على الكرة الأرضية. الحوت الأزرق يدخل بهاي مال الإبرة ويطلع منه، منتخبنا ما يوصل كأس العالم 2026. لا تصرح بعد ويفشلك الحار، ولك هذا العراق الدم يجوي، ولو تحديته ساعة يخسرك سنين، ومو بيده ولك بجدامه يلوي، ومو حوتك يدخل بإبرة، والله يدخل الكون إذا راداها تحوي. من تاريخه صفحة أكبر من الحوت، من تاريخه صفحة أكبر من الحوت، شلون لو كله ثق قباله يذوي، يقلبه بجفه ما يبهودج انشال، ومثل الايد اللي بصفحات تطوي، هيك صغير يم تاريخه ويضيع، وشرط الحوت مالك هو يروي. الشايل غيره، الشايل غيره شايل 100,000 كاس، ومن تسأله تسمح هذا جوي. فكرة صيد صعبة جابك الناس، النسر بجفوفهم تلقاه مشوي. فكرة صيد صعبة جابك الناس، النسر بجفوفهم تلقاه مشوي، ونفس الإبرة كضها وخيط حلوق، هذا ابن السبع لو شفته ينوي. الملابس تنكوي سامع، بس اليوم شفت إنسان ظل بحلوق يكوي، ما يحكي وشغلته يسكت الناس، واللي بظهره يدردم عافه يعوي. وصح تلثمت شامة بزن جون، وصح تلثمت شامة بزن جون، وضميت الوجه بس بعده يضوي. ما تقدر تفك روحك بعد روح، سمك انت وطحت بسنون عتوي. وصح تلثمت شامة بزن جون، وضميت الوجه بس بعده يضوي. ما تقدر تفك روحك بعد روح، سمك انت وطحت بسنون عتوي.